السلام عليكم يا احلى متتبعين ديالي. المهم جيت اليوم نشارك معكم الغديوه ديالي المتواضعه. ايوا يجيو المهم خلصت بالله الجلدة، نحيدو شوية ديال بطاطا، نكسبو، نحيدو بسلة اللي غنحتاجو المهم في الطياب ديالنا. وهانتوما معايا تقولوا ليا بلاتي كانوا تيعجبوكم بحال هاد الروتينات ديالي اليومية. ما تنساينيش اختي بشي j'aime وشي commentaire زوين وبارطاجي الفيديو باش يبقاو يطلعوا لك اختي غير الفيديوهات ديالي الجداد اللي نبقاو نحط لك. المهم نتمنى اختي يعجبكم الروتينات ديالي اليومية ونكون خفيفة ظريفة على كلكم. المهم انا تنحيد بطاطا، المهم ما نحيدش هي بطاطا بزاف، المهم نحيد هي ما نحتاج انا في الطياب وصافي. المهم هانتوما البنات تشوفوني شنو تندير. المهم تنحيد بطاطا، شحال حيدت تماك؟ جوج لباطاطا ديال البطاطات صافي. تبارك الله داكشي اختي ما عرفتي ندير في الغداوه ديالي. المهم هانتوما، المهم درت شوية ديال المهم الغداوه ديالي. المهم انا طيبتها، ما بغيتش نطول عليكم في الفيديو بزاف. درت شوية ديال الدجاج ومخدل المهم هنايا راني درت شوية ديال السليضه، ضروري ما نرافقو الغديوه ديالنا بشي سليضه. المهم انا درت ديك السلاطه ديال شنو سميتها هذيك البقوله. وهنايا درت الدجاج ديالي وخضرته بشوية ديال الفول، الفول يبنى بالله من عندنا الجلده. المهم اختي ما تنسينيش بشي j'aime وشي commentaire زوين بحال وجهك اللي كان تيعجبك اختي بحال هاد الروتينات اليومية كنديرهم معاكم. وشكرا بزاف ديال البنات اللي.